مش من المنطقي إن إحنا نضع مرأة في منصب قيادي، بالذات إنه المرأة كائن يعتمد بشكل كبير على عواطفه في اتخاذ القرارات. هذه وجهة نظر مش منتشرة باليمن بس ولكن بالعالم كامل، فما مدى صحتها؟ طبعاً أنت موافق على الكلام الذي قلته قبل شوية، صح؟ طبيعي، نعم. ليش؟ لأن المرأة تحكمها العواطف أكثر من العقل والمنطق. المرأة تحكمها العواطف أكثر من العقل والمنطق. أنت ما بتشوفش إنه الرجل كمان ممكن يكون تحكمه العواطف أكثر من العقل والمنطق؟ لا، العقل دائما ما يحكمها أكثر من العواطف. طيب إحنا على مدار التاريخ شفنا كثير نماذج للرجال حكموا ودخلوا شعوبهم في حروب طويلة جدا بسبب عواطفهم. تقدر تنكر هذا الشيء؟ ما أقدرش أنكره، بس برضو في أمثلة كثيرة على رجال حكموا عقلهم ونجحوا ونجحت كبيرة يعني. ما دام في نسبة لناس حكموا عواطفهم ودخلوا في حروب، برضو في نسبة أكبر منها ناس حكموا وبنوا ممالك يعني. بس هل في نسبة متواجدة لنساء حكمت ودخلت شعبها بحرب بسبب عاطفتها؟ السؤال هنا حلو لأنه ما فيش أصلاً مرأة بتحكم. بس النماذج الذي حكمت كنساء دائما انذكرت بأنها تحلت بالحكمة وقادت شعبها دائما بشكل صحيح. ايش رأيك؟ لأنهم قلة جدا. أعتقد هذا كان أحد الأسباب الكبيرة، لأنه السبب يمكن أغلاط الرجال بسبب لأنهم كثير ما يحكموا سواء في العالم أجمع من التاريخ القديم إلى التاريخ الجديد. ما بالنسبة للمرأة كل 100,000 سنة تطلع لك واحدة ثنتين، فدائما ما نحاول نضرب بهالأمثلة ونقول كونوا زي فلانة اللي كانت قبل 10 سنين حاكمة على دويلة صغيرة. اوكي، أنا ممكن أتفق معك على هذا الجانب بالذات، إنه إحنا كيمنيين مرت على تاريخنا ملكتين بس بما إنه إحنا مرت على تاريخنا ملكتين بس وملوك كثير، اذكر لي واحد من الملوك هذول. ملوك اليمنيين؟ ملوك اليمن، أيوة كلهم. اذكر لي اسم ملك واحد. ما أقدرش أذكر لأنه ما عندي شيء. لأنه أنت ما تتذكرش اسم ملك يمني. بس إحنا دائما نتذكر الملكة بلقيس والملكة أروى. ليش إحنا طبقة الناس العاديين بوجهة نظرك؟ مش أنا ما بتكلمش على أساس التاريخ والأدب في الجامعات والمثقفين، إحنا كناس عاديين جدا، ليش بوجهة نظرك ما نتذكرش إلا الملكة بلقيس والملكة أروى وما نتذكرش أي ملك، اسم أي ملك من ملوك اليمن ولا يسوى؟ جميل جدا، لأنه إحنا كمجتمع عربي دائما ما نحاول نطبل للمرأة كيف ما كانت. الفترة الأخيرة هذه النساء دائما ما يحاولوا لو في عندهم بذرة صغيرة أو إنجاز بسيط دائما يحبوا يسووها لأمة منه. إحنا سوينا الملكة بلقيس، الملكة أروى، ما عرفنا لها من صف ثاني بسبب إنه في معنا درس يتكلم على أروى بنت أحمد الصوفي. يعني أنت شايف إن إحنا مش متذكرين اليمن بالملكتين هذول؟ نعم، احنا متذكرين بلقيس بسبب عرش بلقيس فقط. اعتقد لو انطمس هذا فما كانش فيه. تمام، خلينا نرجع لنقطة الحروب. احنا نذكر في القرآن ملكة سبأ الذي تجنبت الحرب مع نبي الله سليمان بكل ما أوتت من طاقة، وقدمت تنازلات كبيرة مش ممكن أي ملك كان بيقدمها. وجهة نظرك، هل لرجل كان بيسمح كبرياء ويقدم التنازلات اللي قدمتها ملكة سبأ؟ ما اعتقدش، لأن الرجل دائما ما يحكم كبرياء لها دور كبير. بس مثل ما قلت لك من قبل، ما تقدريش تحكمي على مواقف زي هذه دائما طرحت. يعني أنت الآن بتطلبي مني إنه أنا أكون، هل في رجل في رجال كثير اضطروا إنهم مثلا أو الأصح ملوك كثير اضطروا إنهم مثلا يأخذوا على خاطرهم عشان يتجنبوا حروب. إذا أنت الآن متفق معي إنه الرجل ممكن يقيم حرب عشان كبرياء أو بس، فإحنا ما بنقدرش نقول إنه عاطفة المرأة هي اللي بتوقف من إنها تكون قائدة، لأنه هذا الرجال عاطفته كمان تسبب حروب ومشاكل ممكن توقف وجه إنه يكون قائد. بالأول وبالأخير إحنا نشوف نماذج كثيرة للنساء عاطفتهم مشتهم لطريق يكونوا فيه بصناع سلام، وبسبب العاطفة هذه اختاروا السلام وقدموا تنازلات في سبيل السلام أكثر من ما اختاروا الحرب على عكس الرجل. فكرة كانت بخصوص أن الرجل دائما ما تحكمها العواطف أثناء الحروب. هذه أعتقد أشياء أكبر من أنها تفهمها المرأة، لأنه أنا كملك أو كقائد دولة لازم قدر الإمكان يكون عندي هيبة بين الدول. يعني على سبيل المثال، أنا بمجرد ما يطلع خبر بين الدولة الثانية أو الملك الثاني أنه الملك هذا ضعيف، الملك هذا خايف،
كالبوا عليك طبيعي بقية الدول. فلازم الرجل دائما ما يحكم عقله، وهو كعقل كويس انك تكون قوي، بس المرأة كصناعة سلام ممكن تكون كصناعة سلام. لكن الرجل لازم ما يكون قوي، لازم ما يظهر ان دولته قوية، لانه اذا خاف من غزو او شيء من هذا القبيل دائما خلاص بيكون موقفها ضعيف قدام باقي الدول. بكلامك وجهة نظرك هذه، ملكة سبأ لما كانت بتستشير قومها في هذه النقطة قالوا لها نحن قوم أولو قوة وأولو بأس شديد. يعني ملكة سبأ ما كانش ضعيفة ولا قومها كانوا ضعاف، بس هي اختارت إنها ما تدخلش في حرب عبثية يموتوا فيها الآلاف وتستمر السنين عشان نقاط بسيطة. اللي نركز فيه بأنه في هذه القضية ما كانش الموضوع تافه، كان نبي الله سليمان يشتي منهم حاجة كبيرة كأنهم يغيروا ديانتهم بالكامل، وهي قدمت التنازلات في سبيل السلام، وهذه حاجة عظيمة ممكن تخلي المرأة قائدة أحسن بكثير من الرجل. الجميل في الموضوع انه القتال كان دائما مع نبي الله سليمان، ونبي الله سليمان معروف بالحكمة، فعشان هكذا ما تقدريش تحكمي لو كان ملك آخر هل كان ممكن ياخذ منها الكلام، أو الغرض إذا كان احتلال بلادها غير ما يكون غرض إنه نشر الديانة أو شيء من هذا القبيل، كان ممكن الميزانية الكفة تنقلب أو المعايير كلها تتغير. فكان في حظ برضو مع الملكة بلقيس إنه اللي كان ضدها كان الملك سليمان، وهو يعني مش رجل داعي للقتال وإنما إنسان حكيم، وجاب لهم دعوة. مش ممكن تقولي إنه الدعوة قنعتهم وما كانتش موضوع إنه ما يشتوش، يعني احتمال إذا كانت الدعوة ما آمنوش بها، ما شافوش الرسالة صح، احتمال كبير كانوا يدخلوا في حرب. بس ما تقدريش تقول إنه فعلا احتمال نبي الله سليمان كانت دعوته يعني حلوة وآمنوا بها الناس. ليش نقول إن هي ادحنت القتال وآمنت بعقيدة غير عقيدتها وما هيش مؤمنة بالعقيدة هذه أصلا بس عشان تحقين الدماء؟ فمش منطقي الكلام هذا. أنا ممكن أتفق معك في هذه النقطة، بس إحنا الآن في عالم يحكم الرجال بشكل كبير جدا. في عام 2020 سجلوا أعلى نسبة حكم للمرأة في مناطق العالم اللي هي وصلت 18 دولة من أصل 195 دولة، بنسبة 9% فقط من دول العالم تحكمها نساء. والآن إحنا عايشين في عالم زي ما أنت شايف ملان حروب، ملان أزمات، ملان صراعات، ملان أوبئة. هل هذا يدل على حكمة الرجل في الحكم؟ ولو كانت نسبة حكم الرجال أقل من نسبة حكم النساء، هل كنا نشوف العالم بالمنظر اللي إحنا نشوفه فيه الآن؟ الحروب، الأزمات، الصراعات، الأوبئة. طبيعي بتلاقي الأشياء هذه، لأن هذه الأشياء ما بيحكمهاش لا رجل ولا مرأة، هذه بتحكمها مصالح في الأخير. ما تقدريش تحكمي من الحاكم علشان الحروب وعشان المجاعات وعشان كذا، لأنه في الأخير هذه تحكمها مصالح. ما تقدريش تحكميها حتى لو كانت مرأة، احتمال في منصب زي هذا فبتشوف إنه في مصلحة بلادها أساساً إن تجوع بلاد أو إن تخرب بلاد، فالمصالح دائماً ما تتقدم على أشياء زي كذا، ما لهاش صلاح لا سواء كان رجل أو مرأة. وجهة نظرك، إيش المهارات الموجودة عند الرجل اللي ممكن تخليه قائد أفضل من المرأة؟ المهارات الإنسانية زي؟ بجانب العلمية. زي؟ على سبيل المثال إنه أنا لازم ما أقدر زميلي في العمل، لازم يحصل بعض التجاوزات، لازم ما يكون يعني بحيث إنه أنا أكون عقلاني أكثر مما أكون عاطفي. على سبيل المثال بعض النساء ما تأخذ يعني لما يكون مثلا بيني أنا وأنت عمل، خرجنا مثلا لنقطة غير متساوية، يعني كان عندي وجهة نظر غير وجهة نظرك، فالمرأة دائما تأخذ الأمور بشكل شخصي، دائما ما تشخصن الأمور، دائما ما تخلي الأمور يعني يا راسي يا راسك، أنا مش فاهم يعني ايش المرحله اللي وصل لها هذه. برغم انه الرجال دائما لما يدخلوا في نقاشات وما يعني وتكون وجهات نظرهم مختلفه، حتى على سبيل المثال تصايح اليوم الاول اليوم الثاني تشوفهم جالسين مع بعض يتكلموا ويضحكوا والامور عاديه، بينما المراه ما تشخصن الامور بشكل جدا يعني. طبعا هذه النقطه اللي انت ذكرتها هذه سمات شخصيه ما بتتصفش بها جميع النساء وما بيتصفوش بها جميع الرجال. صحيح. احنا ما نقدرش نعتمد عليها، هذه نقطه. غير النقطه الثانيه انه المراه عاطفيه، كائن عاطفي، مستحيل ما تيجي تقول لي انه ما بيحس بمشاعر الناس الثانيين، ما بيحس بازماتهم، ما بيحس بمشاكلهم. جميل. مش من المنطقي. ارد على النقطه الاولى ان انت قلتي مش كل النساء هكذا، انا ما بتكلمش على كل النساء وانا ما اتكلم على الغالبيه العظمى. ثانيا انا العاطفه مش يعني ان انا احس فيك وان انا انسان حساس، لا، العاطفه انه انا ممكن العاطفه بشكل عام ممكن يكون غل تجاهك، ممكن يكون انت حطيتني في موقف انك خليتني صغير، ممكن يكون موقف انه انا لازم افرض رايي. هذه اسمها العاطفه، مش شرط انه احبك وتحبني وانتهى الموضوع. فالعاطفه نفسها لما تسيطر على الشخص بتخل بالتوازن، ما تخليش يحكم عقله، صح؟
فعندنا نرجع لنفس النقطه الاولى، انه المراه دائما تحكم اشياء المفروض اني ما تتحكمش في اوقات المفروض اني ما تشتغلش وخلاص. هذه زي ما قلت لك قبل شوية سمات شخصية فقط. مع غالبيه أنا النساء. أشتي مهارات منك الآن ممكن تتواجد في الرجل لكي يكون قائد، مستحيل تتواجد في المرأة. مش سمات شخصية ولا أشتي مهارات. مهارة زي الالتزام، مهارة زي الكفاءة. ما فيش مهارات، تقدر تسوي كل حاجه. يعني بس نرجع لنفس الموضوع، اني ما تكونش قياديه بس. انا ما اتكلم على مهارات، انا اتكلم على سمات شخصيه لازم تكون قياديه فيها بس. في الأول وفي الأخير كون المرأة قيادية حين إنه تكون عندها المهارات اللي ممكن تطلعها قيادية. إحنا ما نقدرش نقول إنه هذه المرأة ما تنفعش تكون قيادية لأنها عاطفية. اسالك سؤال، هل القياده او القياده تقدر تقريها في كتاب؟ ما تقدرش تقريها كتاب، هذه مهاره. القياده بحد ذاتها مهاره. أنا أتكلم عن المهارات. ما المهاره ما تملكهاش، مهاره القياده بحد ذاتها. إيش اللي يخليك تقول إن المرأة ما تملكش مهارات؟ تجارب الزمن، تجارب المجتمع. ومش كل الرجال قادة بالفطرة. في الأول وفي الأخير نوعك إن كنت ذكر أو أنثى، لونك، مكانتك الاجتماعية، الفوارق الطبقية، هذه ما بتحددش من أن تكون ولا إيش أنت قادر تسوي. وبالأول وبالأخير بوجهة نظركم أنتم، هل بتشوفوا إنه المرأة تصلح أن تكون في مناصب قيادية أو لا؟ شاركونا آراءكم في مواقع التواصل الاجتماعي. خلاص كمان دوا.